السلام عليكم. احنا بس بنصور بس يا باشا، فهمني بس يا باشا، فهمني بس يا باشا، فهمني بس يا باشا، يا باشا فهمني بس يا باشا، فهمني بس يا باشا. احنا ما تصورش يا باشا. احنا برنامج لو جاوبت معانا هتكسب معانا الفلوس دي. فلوس ايه؟ فلوس. انت عايز فلوس؟ انا مش عايز فلوس انا عاوزينك فلوس يا باشا، على دماغي بس. انت عايز فلوس؟ مش عايز هي فلوس. كل حاجه عادت عندكم الفلوس الفلوس؟ لا مش كده والله، احنا برنامج ما عادش في رحمه بقى الا بالفلوس؟ لا يا عم، ايه يا عم الكلام فلوس ده؟ ايه يا عم؟ يا باشا انا بقول فلوس ايه يا عم اللي زعلت الاخ من اخوه وزعلت الابن من ابوه؟ فلوس ايه اللي انتوا بتتكلموا عليها؟ كل حاجه في خيالكم التصويرات والفلوس؟ لا. فلوس ايه؟ انت واقف كده بصحتك دي مكسب من عند ربنا، انت كليتك كده فلوس. عايز ايه؟ عايز فلوس؟ لا مش عايز فلوس والله. لا خد فلوس يا عم مش عايز فلوس. امال ايه يعني؟ كنا ماشيين بقى في البلد كلها كل شويه بقى فلوس فلوس. عايز انت فلوس؟ لا يا عم ربنا يزيدك. الفلوس اهو. لا ربنا يزيدك والله. صحتك ديت بفلوس، نظرك ده يسوى الدنيا بحالها، سمعك دوت نعمه من عند الله. فلوس ايه اللي انت بتتكلم عليها؟ كله قاعد بيتكلم في الفلوس، ما عادش في حاجه الا في الخيال الناس الا الفلوس. ما الفلوس كتير اهي. فلوس ايه؟ ربنا يزيدك، انا مش قصدي والله. لا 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 ما تصورش يا كابتن لو سمحت. افهم بس افهم. لا مش عايز اكسب انا. انت عايز فلوس؟ طب انت كلامك انا مش عايز انا فلوس. مش هصور عشان فلوس. طب خلاص يا باشا، انا داخل فلوس في جيبي اهيت واتكلم براحتك. انا مش هصور عشان فلوس. خلاص احنا عايزين يبقى في رحمه بين الناس بينهم وبين بعض. مش عايزين فلوس. فلوس ايه؟ فلوس بتروح وبتيجي. فلوس ايه؟ فلوس دي ما بتعوضش لا صحه ولا بتعوض اي حاجه في الدنيا. فلوس ايه؟ العيل النهارده عم بيخسر ابوه عشان الفلوس، والاخ النهارده عم بيخسر اخوه عشان الفلوس، والام النهارده بتسيب ضناها عشان الفلوس. فلوس ايه اللي انتوا بتتكلموا عليه؟ فلوس ايه؟ باشا احنا كنا برنامج لا. اصلا بنسالك اسئله اصلا هادفه كمان، مش بنسال اسئله. لا ما تسالش، اصل طالما قدمت بالفلوس الفلوس ايه؟ الفلوس موجوده والخير موجود والحمد لله. طب انت راجل محترم، انت اسمك ايه بس الاول؟ انا اسمي الشهرة زرزور. تمام. وفي البطاقه امين. امين، انت راجل امين فعلا. الله يصلح حالك حبيب قلبي يا عم امين. طب انت كلامك حلو على الموضوع الفلوس فعلا، ان صحتك عمرها مش كل حاجه بالفلوس صحيح. ما هو راجل بلا صحه ومعاه ثروه خياليه ملوش لازمه، الثروه دي ملهاش لازمه. حصل. يعني دلوقتي لو راجل متقاعد وموظف جوز رجاله زي حالتي تحت ايده، وهو عنده مال وعامل لهم 5000 كل شهر، 5000 لكل راجل، لما يحب لا مؤاخذه يخش الحمام، هل وانا بطهره كده هو مش حاسس ان انا قرفان منه؟ تسوى ايه بقى الفلوس؟ صح. يعني تسوى ايه؟ انا بطهره بعد الحمام دلوقتي. تسوى ايه بقى الفلوس؟ عملت ايه الفلوس؟ كلامك صح. فمش كل حاجه الفلوس يا باشا. حصل. عمر السعاده ما كانت بالفلوس. ازاي؟ مش فاهم. زي ما بقول لك كده. انت عايز تخرج، عايز لا لا تفسح لا لا الفلوس. لا الفلوس دي بدعه. بدعه ازاي يعني؟ بدعه كده وخلاص، للناس بتتفك فيها بتقضي مصالحها بقى، انما هي عمرها ما خلقت سعاده ولا خلقت صحه ولا خلقت رحمه ولا خلقت اي حاجه. الرحمه والصحه والسعاده وكل حاجه من عند ربنا سبحانه وتعالى. بس انت لو عايز تخرج هتفسح مع الفلوس يلا هتبسطك. لا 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 لا. امال ايه اللي هيبسطك؟ هيبقى معايا فلوس وخارج اتفسح ومزاجي وحش، معايا الصحه، هيبقى لها لازمتها ايه الفسحه؟ هتفسح بايه؟ يعني لازمتها ايه الفسحه بقى دلوقتي؟ انا معايا فلوس اهو وخرجت اتفسح وانا ما معيش الصحه ان انا اتفسح، من رجليا مش لاقي همشي عليها، هتفيدني بايه الفلوس؟ هي دي الفسحه عندك؟ لا. ها؟ بعدين يا باشا بعد اذن حضرتك، يعني الرضا رضا ربنا سبحانه وتعالى، ان الواحد يصلي ويسجد لربنا ويرضي ربنا في كل كبيره وصغيره، ويحمد ربنا على السراء والضراء، ويبوس ايده عدله ومقلوبه على كل كبيره وصغيره. بس انما مش كل حاجه بالفلوس. انت والله راجل محترم. الله يصلح حالك. راجل محترم. الله يصلح احنا حالك. اصلا كنا برنامجنا اصلا بنسال اسئله اصلا اللي هي ايه هادفه، مش بنسال اسئله هادفه. بس ما خلاص اصل انت دخلت لي سكه برضك تانيه، فلوس ومش فلوس، الحمد لله الخير ربنا كتير اهو. لا يا عم ربنا يسلمك. مش بالفلوس والله. والله وانت راجل محترم والله وصدمتني. الحمد لله. انت حتى ما سبتش اتكلم، انت اللي اتكلمت كل الحلقه كلها. لا الحمد لله الحمد يا عم لله. أمين نرضي ربنا بس الاول. طب بقول لك حاجه يا استاذ امين، معلش ينفع بعد اذنك ازاي الحلقه ديت عشان نستفاد من الكلام اللي انت قلته ده؟ والله يا باشا طالما انت شايف انها هتتذاع واحنا بنتكلم كلام محترم، باشا انا ما اتكلمتش في الحلقه دي ولا كلمه. معلش احنا بنتكلم كلام محترم برضك، احنا نرضي ربنا الاول ونصلي لربنا سبحانه وتعالى ونشوف الدنيا ماشيه ازاي، وربنا سبحانه وتعالى عمره ما بينسى عباده. تمام. طب انت موافق ان زي الحلقه دي عشان زي يا باشا، عشان الناس تتعلم؟ زي يا باشا. حبيبي يا استاذ امين، انا شرفت بمعرفتك. ماشي يا باشا. السلام عليكم.